هاوليك حباباتي، هذه واجهه المحل تاع enfin تاع المحل اللي نشوفوه اليوم ان شاء الله مع بعض، نتاع الافرشه ونتاع الشورى، beaucoup plus les rideaux et tout. هذا ما نصور لكم عنده، راهو toujours مازلنا في ساحة شهداء. هاوليك رانا في القواس، رانا juste مقابلين Trésor. هاوليك كيما راكم تشوفوا، هاي محطة المترو، هاي ليك دخلها منا. استناو نوري لكم دقيقة. هاوليك المترو تاع ساحة شهداء، كاينه وحده منا الدخلة ووحده منا الدخلة. Le Trésor راهو في وسطهم، نتوما جو مقابلين le Trésor. اقعدوا معايا دوك نوريكم كامل الشوره الجديدة اللي جابها، les modèles. اقعدوا معايا تشوفوا واش كاين. شوفوا البنات، هذا spécialement معروف في ساحة شهداء بالشوره، عنده بزاف les modèles. دوك نوريكم واش كاين جديد. عجبتني هديه، عندي بزاف ما صورتش عنده، donc du coup عنده جديد، d'accord. شوفوا les modèles هدايا البنات، هدايا جديد شباب، قماشو عجبني. شوفوا، استناو نسيي ندرني لكم، راكم تشوفوا. normalement راني قربت لكم، هي باينة la qualité تاع القماش. شوفوا هاوليك عنده فيه الالوان، هاوليك الالوان ديالو. دار 130 الف، 130 الف القعدة، حب يقول زوج مخايد مع المطرح. هاوليك شوفوا الالوان اللي كاين فيها، 130 mille، 130، ربي يبارك، شابه. voilà، شفتوا الالوان ديالها. اقعدوا دوك نزيد نوريكم واش كاين. كاين هاد le modèle دار 100,000. voilà، هاد le modèle دار 100,000 كيما راكم تشوفوا. فيه اللون هكذايا ال gris، نقرب لكم دائما باش تشوفوا le modèle، باش تشوفوا القماش plutôt النوعية نتاعو. هاوليك voilà، فيه هكذا بيج منو ليه كما نقولوا ton sur ton، وكاين اللون هذايا. كاين الموديل هذا تاني، هذا تاني ب100. شوفوا، على بالي تحبوا الحوان تاع الشورى وداك الشيء. شوف هذا تاني 100,000. هاوليك les nuances اللي فيها ماشي كيف كيف اللون. شوفوا هذايا رايح بال gris، هذايا جاي شوية بال noir، وهذا سمحوا لنا على الصوت البنات، الله غالب. هاوليك voilà 100,000. Le modèle هذايا 130,000، هذا تعرفوه، هذايا دار حاله واحد الوقت. voilà مازالو دارج كما يقولوا. voilà فيه الالوان، فيه ال gris، فيه هذاك ال saumon ولا اسمها la couleur هذيك ال gris فيه على لا لا هذايا شوفوا ماشي gris، عم بالي gris clair، ما عرفتش اللون هذا واسمو. فيه ال rose clair، فيه البوردو، فيه الباج، وفيه ال noir. 130,000، زوج مخايد وقعده، زوج مخايد ومطرح. الموديل هذا ثاني 130، هذايا ها 130. هام الالوان ديالو marron chocolat، فيه ال vert هدايا، فيه ال marron هذا toujours، لا ماشي كيف كيف هذا وهذا. هذا marron chocolat، لا لا هذا marron nègre الاول اللي فيه ال prix، وهذا marron chocolat، فيه ال gris clair، فيه البوردو، فيه ال noir. هاوليك ب 130. الموديل هدايا المطروز دار 110,000، ها 110. normalement قعدوا له غير هاد زوج، قعدوا لك غير هاد les deux couleurs هذا ياك، هادو قعدوا غير هاد زوج، قعدوا غير هاد زوج الوان البنات اللي تسحق في ال gris ولا في البوردو. هاوليك وكاين هاوليك القماش كيف هذا، يلاه voilà تجي جهة unie face unie هاك، ما فيهاش طرز و face فيها، تحبي تحطي منها تحبي تحطي منها. هاوليك دار 110,000. كاين الموديل هدايا تاني 130، 130,000. هاوليك فيه le rouge brique وفيه le vert. كاين الموديل هذا تاني كيف كيف، face unie face imprimée، فيه ال rose le beige et le bordeaux. كاين تاني هذا الموديل، شوفوا هاوليك كيفاش يجي، نجبد لكم خدام باش تشوفوا. هاوليك تجي فيه هديه هنايا هكذا هكا، وفيه الالوان 130,000 aussi. ها هوك فيه le noir، هاوليك يجي فيه ال marron هنايا، ال gris منو ليه، فيه هكذايا le marron بال beige voilà et doré هادية، فيه le beige تاني هكا ها هوك، فيه le bordeaux ها هوك، فيه le rose voilà et le rose 130,000 كيف كيف هكذا تاني ب 130. هذا الموديل هاو فيه le brique الاولاني rouge brique، beige، هذا في ال marron، beige بال marron. فيه ثاني هذا اللون، هم باينين يعني الالوان. هاوليك فيه ال gris، 130 الف. كاين ثاني ال motif هذا، هاوليك القماش تاعو كيفاش يجي، شتو، 130 الف. هام les couleurs لي فيه، ال vert هدايا فيه هكا 130. كاين هكذا البنات، شوفوا هذه راهي الفوقه، normalement القماش هدايا anti-tache، دوك نزيد نسقسيه وناكد لكم. هدايا جاي كيما القماش تاع الفوتايات، راكم شايفينه. هاوليك هادوما داروا 200 الف، 200 الف القعده. حب يقول راني نهضروا نعاود زوج مخايد ولا واسمو. شوفوا تاني ال noir تاعو شباب، فيه الباج، فيه ال gris، فيه ال gris، plusieurs gris. هاوليك ساو السيد ندرني لكم السيد، دوك نزومي لكم. هاوليك شتو، parce que راهو الفوق باش نوريكم انا beaucoup plus، نوريكم القماشه وال noir. اليوس كاين. ها هو زوميت لكم هكذا باش تشوفوا يعني كيفاش داير la couleur دايره. راكم تشوفوا الموديل هذاك اللي الفوق كامل البنات، هاوليك هذاك اللي جاي فيه بال doré، هذاك دار 150. شوفوا فيه ال marron، ال gris، فيه ال bordeaux، le beige، le rose، فيه الالوان، دار 150 الف. منا عندنا les panneaux، هاوليك حباباتي les panneaux تاع les cache-rideaux، عنده ثاني les rideaux منايا، دوك نوري لكم. حبيت نقول لكم برك على les panneaux، يعني les cache-rideaux، معظم حبيت نقول لكم باللي la plupart تاع الشورات اللي عنده les cache-rideaux تاعها، d'accord. كيما هذا مثلا، هاوليك هدايا هاد الشوره هادية، هاوليك ال cache-rideau ديالها، راكم تشوفوا، هاوليك نفس القماش، هاوليك شتا. سناو تشوفوا par exemple هكا، هاوليك le beige ديالها، هاوليك. هذا 5. شفتوا، هاوليك ال noir ديالها، هاوليك. هذه الحبة اللي هنا 5. هاد le modèle، هاوليك ال cache-rideau ديالو، شفتوا كيفاه؟ يعني قلت لكم la plupart تاع الشورات اللي عنده les cache-rideaux اللي يجوا معاهم assortis. المهم les panneaux، زوج les panneaux داروا 200 الف. هاوليك كاين تاني هادوما، هاك كاين هادو يجوا محفرين هكذا، normalement كامل ب 200. ها ها les rideaux عنده تاع 150، هاوليك مخيطين وكامل، يعني تدي تعلقي directement، هادوما ماشي بالمتر. هاوليك كاين 150، كاين par exemple هدايا، هاوليك كيفاش يجي، هاوليك كاين الموديل هكا. شتا هكذا. وعنده ب250. ها كاين الموديل هذايا 250، ال rideau مخيط تحطيه directement. هاك عنده في اللون هذايا ثاني. كاين ثاني هكا. المهم y a plusieurs modèles، اللي راهي intéressée كي تجي تزيد تشوف. Voilà les tapis الثاني راهو عنده، وراهو حاط هنا داخل الحانوت، وراهو حاط ثاني برا على الكواس. هاوليك المهم هاوليك كيما راكم تشوفوا les tapis داروا 230 الف، فيهم زوج مترات و10 على متر و60، فيه plusieurs motifs، bien sûr كامل les couleurs راهم متوفرين. انا عجبوني هادو، ما شوفوا ولاو يديروا هاد le style هدايا، هايلين هكذا. تقدري même البيت زعما هكذا تاع القعاد وين يقعدوا دراري بزاف، ولا ديري هذه اللي فيها هكا. Enfin كل وحده على حسب bien sûr الديكور ديالها، mais مثلا البيت اللي يقعدوا فيها بزاف تقدري ديري هكذا ترفد الوسخ، فهمتي؟ Tu n'es pas obligée، ماشي كيما ديري مثلا وحده باج ولا. هاوليك وفيهم les motifs، شوفوا style berbère ولا ما نعرف كيفاه يسموه. شوفوا شفتوها، فهملك هذه تاع زوج مترات و10 على متر و60، 2300 دينار، 230 الف. Les tapis هكا هاوليك فيها 3 pièces، هاوليك فيه زوج صغار واحد شوية كبير عليهم، داروا 60 الف. فيهم les couleurs، ها فيهم الالوان. كاين تاني هكذا كيف كيف 3 pièces ب 80. هادو تاع كوزينه normalement على حسب الرسمه. على كل حال كاين هكذا تاني تاع كوزينه، هذا تاني كبير شويه، هذا هي 2 pièces ب 100,000. هاوليك عنده تاني فيه les motifs، ها تاع الفراشات تاع لا غالب. البنات راني في وسط الوسمو، ما قدرتش كيفاش نوري لكم كلش، سعفوني وصاي. هاوليك ها كيما راكم تشوفوا راني بيد وحده نسيي نوريكم. ها هذا 280 على 220 دار 160,000، 160. فيه تاني les motifs، هادو مثلا généralement يديروهم في هكذا في hall ولا في كوزينه ولا. شوفوا ماشي كبير بزاف، 220 على 280. فيه تاني les motifs، ها شوف يجي تاني في hall ولا اللي ما يكونش زعما كبير بزاف، ولا طابله تاع salle à manger تحبي تحطي فيها. ها كاين هكا تاني تاع ال couloir فيه 3 مترات البنات، فيه 3 مترات دار 250,000. هاوليك دار 250 3 متر بالمدوره ديالو، voilà بالمدوره voilà. هاوليك هدايا تاع بيت دراري، هاوليك كاين تاني اللي وصاونيه فيهم تاني les motifs بزاف les motifs. هكذايا دار 150,000. هاوليك دار 2 متر normalement على 1 متر 50 voilà. فيه بزاف les motifs البنات، هاوليك لا غالب سمحوا لي. كاين تاني هكذايا 35,000 تاع بيت الدراري والسيه، بصح صغار شوية. شحال فيها هادية؟ ما شوفوا فيها واحد 80 على 50 تقريبا، باش ما تحاسبونيش بها. شوفوا فيها تاني بزاف les motifs، دارت 35,000. هاولي كاين motif تاع البنات وكاين motif تاع زعما بيت ولاد وبيت البنات. هاوليك voilà فيهم بزاف كيف كيف بيت دراري هادو داروا 35,000. وهادو ما هكا، هادو ما داروا 30,000 وهادو ما داروا 40,000 كبار عليهم. Voilà حباباتي، بهذا وصلنا الى نهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، ما تنساوش ال j'aime الى عجبتكم la vidéo. الى ما كنتش مشتركة الشرف كبير ليا انك تولي وحده من القناة. تهلاو لي في روحتكم، استناوني في الفيديو القادم ان شاء الله.